مرة الإنسان يحسد نفسه، يحسد صوته، يحسد شكله، يحسد ملابسه، يحسد سيارته، يحسد وجهه، يحسد أبنائه، يحسد أخوته، يحسد بيته، يحسد زملائه، يحسد أبنائه، يحسد زوجته، يحسد نفسه. فزين أنا حسيت بروحي أرد أحسد، على سبيل المثال أنا حسيت بروحي أرد أحسد، ايش أسوي؟ يعني أنا هسه أحس بروحي لازم أرد أحسد، أخاف أحسد ابني، أخاف أحسد روحي، شو أسوي؟ نفس الحالة، قل ما شاء الله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 3 مرات، الله راح يولد لك درع يحميك من عينك. يعني سبحان الله. خاف يجي واحد يقول أنا ترى أحسد ومالي شارة، شلون؟ لا، شارتك عند الإمام جعفر ابن محمد الصادق صاحب الذكرى، يقول لك إذا تخاف من هيك يقول 3 مرات هاي العبارة. وإذا أنت تخاف من روحك على الآخرين، على نفسك، على أموالك، على زوجتك، على أبنائك، لأنه أنت أحيانا تصيب أبنائك، والله ابني ماكو مثله بهالدنيا، أحلى واحد، مو أنت دمرته، زوجتي أحلى وحدة بالعالم، مو أنت حطمتها، بيتي أحلى بيت ما شايف مثله بالدنيا، لو احترق القلوبات، لو ما أدري شو يصير بيه. فأنت شو تسوي بهالحالة؟ تقول هالعبارة 3 مرات، الله يولد لك درع يحميك من نفس طاقتك السلبية. أنت.